بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. ما شاء الله عليك كبير. الله أكبر. بارك الله في صوتك عمرك يا أخي، ما شاء الله، أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها
قد أفلح من زكاها وقال قد أفلح من زكاها فكذبوه فعقروه